بسم الله. ان شاء الله في الفيديو ده هنتعرف اكتر على باقي النودز اللي عندنا. احنا اخر مرة شرحنا فيها الانشيك نود والطباق نود. ان شاء الله في الفيديو ده هنشرح اللينك ان واللينك اوت والسويتش والتشينج والرينج. تمام. تعالى بسم الله نبدأ باللينك ان واللينك اوت. دولت بيعملوا ايه؟ اللينك ان واللينك اوت بيوصلوا اوتبوت بتاع نود بانبوت بتاع نود تانية. بمعنى انا عندي انشيك نود اهي وعندي ديباج نود اهو. حطها هنا مثلا، وصلت الاوتبوت بتاع التايم ستامب او بتاع الانشيك نود بالانبوت بتاع الديباج نود. يعني الشكل ده مش عاجبني، فبقى عايز اوصلها بشكل احسن. بقوم رايح جايب اللينك ان واللينك اوت. اللينك اوت من اسمها هي اللي بتتربط بايه؟ بالاوت بتاع النود. فقوم جايب اللينك اوت اهي هنا اهي، وموصل الاوت بتاع الانشيت نود بالانبوت بتاع اللينك اوت. لما اجي افتحها هلاقي اسمها لينك اوت ايه؟ لينك اوت واحد. ممكن انا اسميها مثلا وليكن لينك انجيت نود مثلا، واعمل ضم. اقوم راح جايب اللينك ان واشوف انا عايز اربط الاوتبوت بتاع الانش نود بانهي انبوت. فانا عايز اربطها بالانبوت بتاع الديباج نود، فاجيب اللينك ان واقوم موصله بايه؟ بالانبوت بتاع الديباج نود، واقوم فاتحها عشان اوصلها باللينك اوت. هاجي هنا الاقي هنا ايه؟ انا عندي في الفلو رقم واحد اللي هو اسمه فلو واحد، عندي لينك اوت اسمها لينك انشيك نود. ايوه دي اللي انا عايزها، اربطها ببعض كده واعمل ديبلو. دلوقتي انا بعت انبوت، لو انا عملت انجكت هيطلع لي الخارج. ليه مش المفروض الخارج هيطلع من هنا؟ المفروض يخش على الباك نود عشان يظهر. طب ايه اللي حصل؟ الخارج دخل على اللينك اوت. ولو انت كتبت هنا هتلاقي اللينك اوت الخارج بتاعها واصل بالانبوت بتاع اللينك ان، وبعد كده اللينك ان بتوصل الخارج بايه؟ بالانبوت بتاع التباك نود، فبالتالي بالخارج بيقوم طالع هنا على التباك وين. طيب فاحنا كده عرفنا هي ما بتعملش غير كده، يعني هي بتوصل اوتبوت بانبوت. هل لازم في نفس الفلو؟ لا، عادي ممكن ده اخدها قط اهي مثلا واحطها في فلو تاني خالص. لو كده هنا هتلاقي بيقول لك ايه؟ هي مربوطه بالفلو رقم واحد. فبرضه لو انا عملت ديبلوي وكده هيبعت برضه الرساله، لان اللي بيحصل الخارج بيطلع هنا. لو انا فتحت هنا هتلاقي راح على فلو رقم اتنين، فده اللي بتستقبلها بتقوم رايحه مطلعه الخارج تدخلها على الانبوت بتاع الدارك مود. الرساله بتاعتي بتطلع. فهي ده مجرد بس الفايده بتاع اللينك ان واللينك اوت، مجرد بس بتربط اوتبوت بانبوت. تمام. نكمل. ايه بقى بالنسبه للسويتش نود؟ لو احنا كنا السويتش نود دي هي بتعمل سويتش. بمعنى تعال نفتحها الاول. هتلاقي هنا بيقول لك البروبرتي مسج دوت بيلود، يبقى هي هتعمل سويتش على حسب قيمه المسج دوت بيلود، على حسب قيمه او الفاليو بتاع الخارج اللي ايه؟ اللي داخل على الانبوت اللي هنا. طيب لو احنا فتحناها هنا هتلاقي هنا بيقول لك كونديشن ايكوال، لا يساوي، اقل من او يساوي اكبر، وشويه كونديشن كده. فدي بتعمل ايه بقى؟ السويتش بتعمل انك مثلا جاي لي مسج، جاي لي خارج معين او فاليو معينه، فهو بيعمل كونديشن عليها شكل اف كونديشن كده. لو الخارج ده بيساوي مثلا، بيساوي نمبر ولا او بيساوي 10 مثلا، فلو الخارج او المسج دوت بايلود اللي جايه لك لو بايكوال 10، هتقوم راح مطلعه الخارج هتقوم راح مطلعها خارج. طيب لو مش بتساوي 10 مش هتطلع خارج. بمعنى انا هجيب انشك نود اهي اوصلها، واجيب انشك نود تانية واوصلها. اول انشك نود هتبعت مسج دوت بيلود عباره عن نمبر وليكن 20، والمسج دوت بيلود والتايم ستامب التانية هتبعت نمبر وليكن 10. الانشك نود معلش. دلوقتي اللي احنا متوقعينه الاول بتاع السويتش نود هنوصله بالطباق نود. اللي احنا متوقعينه لو انا بعت العشرين، العشرين هنا مش هتطلع. ليه؟ لانها تونت ايكوال 10. طيب لو انا بعت العشرة فالخارجة هيطلع. ليه؟ لانها بتساوي 10 ايكوال 10 حسب الكونديشن اللي احنا عاملينه هنا. طب لما اجي اعمل ديبلوي ونيجي نجرب، لو انا بعت 20 المفروض ما تطلعش. ليه؟ العشرين طلعت من هنا دخلت على الانبوت بتاع السويتش، راح يقارن المسج بيرود اللي هي القيمة اللي هي الفاليو اللي هي العشرين، راح يقارنها بالكونديشن اللي احنا عاملينه. هل هي بتساوي 10؟ لا ما بتساويش 10، خلاص ما تطلعليش خارج، فبالتالي مفيش خارج هيطلع. طب لو انا بعت العشرة، ما انا متوقع ان الخارج يطلع. ليه؟ لان انا العشرة طلعت من هنا، المسج طلعت من هنا، دخلت على الانبوت بتاع السويتش، دخل المسج دوت بيلود اللي هي العشرة ايكوال 10 فعلا،
فبالتالي هيقوم مخرج الخارج، هيقوم مدخله على الديباج نود، فيقوم راح ظاهر في الايه، في الاوت بتاعنا هنا في الديباج ويندو. فلو انا عملت 20 مش هتتبعت، 10 هتتبعت. طيب طبعا مش شرط ايكوال بقى اي كونديشن عادي احنا عايزينه. طيب هل ممكن اعمل كونديشن واحد؟ لا، ممكن تحط كذا كونديشن. انا ممكن اعمل اد مثلا ايكوال 10 مثلا، او اكبر من 20 مثلا، او اكبر من 15. في الحالة دي هتلاقي في اتنين اوتبوت. حتى لو انت لاحظت هنا هتلاقي لو دي اتحقق، لو الكونديشن دي اتحقق الاوتبوت هيطلع على رقم واحد. طب لو الكونديشن دي اتحقق الاوتبوت هيطلع على الاوتبوت رقم اتنين. فلو انا جبت هنا ديباج ويندو ديباج نوت معلش، وقمت حاططها هنا على الخارج التاني بتاع السويتش، انا متوقع لو انا بعت ال20 مش هتطلع على اول اوتبوت بس، هتطلع على تاني اوتبوت لانها اكبر من معلش اكبر من ال15. فانا هعمل 20. هلاقي هنا الخارج طلع فعلا، بس طلع على انهي ديباج؟ طلع على الديباج رقم اتنين. هتلاقي هنا الديباج رقم اتنين، وفعلا الديباج رقم اتنين هي اللي واصله بالاوتبوت رقم اتنين بتاع السويتش، اللي هو الكونديشن بتاعه اتحقق. تمام، واضحه. طب لو انا بعت العشرة، المفروض احنا متوقعين انها تطلع على الاوتبوت رقم واحد. تمام. إيه طب دي لازمتها ايه؟ انا مثلا جاي لي رساله فيها اكتر من، او جاي لي رساله مثلا فيها كذا قيمه كذا فاليو. إيه فانا عايز اقول له مثلا لو الرساله دي إيه لو ايكوال 10 اعمل لي حاجه، لو ايكوال 20 اعمل لي حاجه، لو ايكوال 30 اعمل لي حاجه. تمام. واقوم راح مثلا واخد الخيار كده. طبعا الخيار كده هوديه على حاجه غير الطباق نود اعمل بيها الحاجه المعينه، والخيار التاني برضه هعمل بيه حاجه تانية، والخيار التالت هعمل بيه حاجه تانية. فانا متوقع لو بعت العشرة هيبعت لي على اول طباق نود، لو انا بعت العشرين هيبعت لي على الخارج التاني، طب لو انا بعت التلاتين هيبعت لي على الخارج التالت. تمام. اعتقد كده السويتش اتفهمت. مفيش فيها اي حاجه، هي مجرد اف كونديشن بنعملها بحيث مثلا لو الخارج اللي انا عايزه آه، بيساوي او هو تقريبا كده احنا شرحنا كل حاجه في السويتش. هي مجرد بس اللي احنا بنعمل كونديشن على الاوتبوت بتاعنا، فلو الكونديشن دي اتحقق الاوتبوت بتاعنا هيطلع هنا ونقدر نستخدمه. طب لو ما اتحققش خلاص ما احناش عايزينه. تمام. نمسح ده بقى. تعال نكمل. تعال نشوف التشينج نود. لو احنا فتحناها هنلاقي فيها هنا ايه، يقول لك set change delete move. هو من اساميها set، يبقى انا هخلي المسج دوت بيلوت عايز الخارج بتاعي حاجه معينه، اعمل له set معين بقيمه معينه. طب لو change يبقى انا هخير حاجه معينه في الاوتبوت اللي جاي لي. طب لو delete يبقى انا همسحها. مثلا ممكن اعمل موف للفاليو اللي موجوده في المسج دوت بيلوت في المسج دوت توبيك مثلا. فلو جاي لي مثلا توبيك اسمه احمد بخارج اسمه بفاليو 10 مثلا، فلما اجي اعمل موف عليه فالتوبيك بتاعنا هيبقى 10، والاوتبوت هيتمسح. يعني مش هيبقى في حاجه في الاوتبوت، لان الاوتبوت اتعمل له موف من المسج دوت بيلوت للمسج دوت توبيك، فالمسج دوت توبيك اللي كان فيه اتمسح واتبدل بالقيمه اللي موجوده في الفاليو اللي هي 10. تمام. تمام. الموضوع سهل مفيش فيه اي مشكله، فعشان الفيديو بس ما يطولش، هي الموضوع بسيط جدا. انا مثلا عايز اغير الرساله، فانا لما اعمل set مسج دوت بيلود اي خارج انا عايزه هنا، وليكن نمبر مثلا 53، فدي معناه انا مش مهم ايه الخارج اللي جاي لي من هنا. بمعنى انا مثلا ببعت تايم ستامب، ببعت وقت مثلا، فالمفروض الوقت يخش هنا. اول ما يخش هنا هو ما يهمهوش إيه اللي هو الستابل، هو مجرد بس انت عملت له تريكر هنا على الانبوت، فيقوم رايح مخلي الاوتبوت بتاعه ب50 على طول. فتعال نشوف اول ما ابعت اللي انا متوقع ان انا احصل عليه اللي هو ال50. حتى لو انا هنا كده عمل اي اوتبوت هنا وليكن string. تمام. وكده بعد انا مش متوقع ان انا احصل على ايه، انا متوقع ان انا احصل على 50، لان هي مجرد الانش نود هتعمل ايه هنا، هي مجرد بس بتعمل تريكر للانبوت بتاع التشينج نود، فبتشتغل فبتعمل سيت لقيمه الاوتبوت ب 50. طب لو انا عملت تشينج مثلا، لو انا الرساله اللي جاي لي فيها ايه، فانا لو عملت سيرش فور ايه وغيرته بالبي، فانا متوقع ايه اللي هيحصل. الايه هتخش هتطلع لي بي. تمام. مثلا نخليها مثلا وليكن temperature. انا هعمل سيرش على حرف البي واغيره بحرف مثلا temperature مثلا. تمام. لو انا بعت انا متوقع ان انا احصل على temperature كام، هو شال البي وكتب pressure. تمام.
ده بالنسبه للتشين. طب لو انا عملت ديليت هيمسح لي الرساله كلها undefined لانه مسح الرساله كلها. طب لو انا عملت موف، لو انا عملت موف من مسج دوت بيلوت للمسج دوت توبيك، ايه اللي انا متوقعه؟ ان خارج البيلوت بتاعي مش هيبقى فيه حاجه، هيبقى فاضي، والتوبيك هتبقى هي التمبريتشر. الاوتبوت بقى undefined والتوبيك بقى temperature. تمام. بس هي في هنا نقطة، أنا طبعا ممكن أعمل العمليات دي مش شرط المسج دوت بيلود، أي حاجة أنا عايزها مسج دوت توبيك مثلا ممكن أعمل هنا مسج دوت توبيك. فلو أنا عملت تريجر فهيقوم راح مخليه المسج دوت توبيك بحاجة معينة، وليكن مثلا بريشر، والاوت بتاعها هيطلع بشكل ما هو. فان الاوت بتاعه تمب، وهيخلي لما اعمل تريجر هيخلي لي التوبيك بريشر، وهيطلع لي الاوت هنا. تعال نشوف اللي هيحصل اهو. طلع لي الاوت عادي خالص، ما غيرش فيه وغير بس في التوبيك. فانا براحتي، مش شرط المسج دوت بايلوت اللي انا بتحكم فيها، اي حاجه مسج دوت توبيك، اي حاجه احنا عايزينها. تمام. ده بالنسبه للتشينج نود، ما اعتقدش فيها كلام اكتر من كده. بالنسبه بقى للرينج، هي من اسمها الرينج هي مجرد بس بتعمل سكيل. يعني مثلا انا جاي لي قيمه، بقرا قيمه من 0 ل 100 مثلا، او قيمه من 0 ل 50 مثلا حراره مثلا. فانا بفتحها هنا اهي، اختار الانبوت اللي داخل لي من 0 ل 50، من 0 ل 50. طيب عايز تعمل السكيل بتاعك كام؟ عايز احول من 0 ل 50، انا هقراهم من 0 ل 10. تمام. هنا هتلاقي هنا اكشن، طبعا هو بينفذ كل ده على البيلود، على الاوتبوت اللي احنا اللي هو جاي لنا، اللي هو الفاليو اللي احنا ايه، اللي هي جايه لنا من السنسور، سواء كانت من 20 30، اللي هي من 0 ل 50 بمعنى اصح يعني. طب ايه بالنسبه للاكشن؟ هو بيعمل سكيل هنا للمسج. يعني لو كانوا مثلا، خلينا عشان الموضوع يبقى سهل شويه، خليها من 0 ل 100. فمثلا لو انا سبت اول اوبشن هنا، فانا لو جاي لي صفر هيطلع لي صفر، جاي لي 50 هيطلع لي 5، جاي لي 100 هيطلع لي ايه 10، إيه جاي لي 120 إيه هيطلع لي 12، وهكذا. طيب لو انا عملت بقى سكيل اند ليميت، لو كان حاجه اكبر من ال 100 وليكن 120 هيطلع لي 10، لو جالي حاجه اقل من الصفر هيطلع لي ايه، هيطلع لي صفر. اخر واحده ده مش مهم قوي، مثلا لو جالي حاجه اكبر من 100، هو بيعمل ايه؟ بيشوف الفرق ما بين الماكسيموم والانبوت اللي داخله، ولكن مثلا لو كانوا 120 هيطلع لي 2 من 10. تمام. إيه، او مع عليها تبقوا انتوا تجربوها يعني، بس هي مش مهمه يعني. تمام. هي اللي يهمنا اكتر هي اول اكشن ده اللي احنا هنستخدمها على طول يعني. هيبقى الاكشن سكيل سماسج بروبرتي، اللي هو مثلا جالي انبوت من 0 ل 100، فانا بطلع اوتبوت من 0 ل 100. كان اكتر من كده انا هطلع برضه جالي 120 يطلع لي ال 12، وهكذا. تمام. تعال نشوف الموضوع ده. انا مثلا هبعت مره 50، وهبعت مره 10، وهبعت مره 120 بلو. فمتوقع لما ابعت 50 ايه اللي هيطلع لي؟ هيطلع لي 5. طب ما بعد 10 هيطلع لي 1، طب ما بعد 120 هيطلع لي كام؟ هيطلع لي 12، وهكذا. طب تعالى بقى كده نجرب الليميت. انا متوقع لما ابعت 5 هيطلع لي 10، لما ابعت 10 هيطلع لي 1. إيه انا قلت معلش، لما ابعت 50 هيطلع لي 5 لما ابعت 10 هيطلع لي 1، لما ابعت 120 هيطلع لي 10 اللي هو الماكسيموم بتاعي. طيب لو انا عملتها بقى اللي هو الليميت التالت ده، 50 هيطلع لي 5 عادي، 10 هيطلع لي ايه 1. طب لو انا بعت 120 هيطلع لي 2 اهو. فانا احنا اكيد مش هنشتغلها كده يعني، لو احنا حابين نستخدمها فاحنا دايما هنستخدم ايه اول اوبشن هنا، اللي هو مثلا لو انا بعت 120 اكبر من الماكسيمم يطلع لي السكيل اللي احنا عايزينه اللي هو ال 12. تمام. إيه اعتقد كده كفايه، ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي. ولو في اي اسئله تبقوا تكتبوها في التعليقات يعني. السلام عليكم.